بسم الله الرحمن الرحيم. معزز السامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میزان ترازو برنے والے کلمات، کثرت سے یہ کلمات پڑھے. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.